بسم الله الرحمن الرحيم. هنا في المنصورية بنصور في فيلا على 2 فدان و14 ايراد. عليهم فيلا مسطح الدور 275 متر، اول وارضي، ارضي واول. عدد الغرف 5 غرف، 4 حمامات. الدور الاول ريسبشن ومطبخ وغرفة ماستر. الدور الثاني 4 غرف نوم. الأرض بتبعد عن ترعة المنصورية أو طريق المنصورية الرئيسي. ترعة المنصورية حوالي 3 كيلو ونص أسفلت. الدنيا هادية، منطقة آمنة جدا، أرض مسجلة، شهر عقاري. الأرض مزروعة مانجا وأشجار تانية. تمام. حدودنا من الناحية دي السور ده، هي محاطة ب4 جهات من السور. حدودنا من الناحية دي السور ده، دي غرف عمالة أو سواقين. وحدودنا من الناحية دي السور ده. المكان ليه بوابتين، البوابة دي أهي على الطريق الأسفلت ده طريق أسفلت جاي كده شمال كده تروح على ترعة المنصورية، كوبري بورفيكو. تمام. ادي الداخله الرئيسيه، دي تكعيبه بس مش شغاله. الارض مزروعه مانجا وبعد شجر الموالح. المكان هادي جدا. المكان عايز شويه مصاريف، يعني عايز عنايه واهتمام. انما الجو حلو، الارض حلوه، تربتها حلوه، بيشرب ارتوازي، المياه ارتوازي. طبعا الارض مسجله شهر عقاري. الكهرباء محول يا كابتن؟ الكهرباء 3 فاز حكومه ولا محول؟ حكومه. الكهرباء 3. الكهرباء عداد 3 فاز حكومه. تمام. التكعيبه دي لو اشتغلت تجيب خير كتير جدا. انا صاحبها راجل كبير، يعني ربنا يديله الصحه، فمش قادر يعني. والولاد ما بتحبش الزراعه. هي سعرها كويس جدا ومكانها حلو كويس جدا. انما هي تبعد عن هي بتبعد عن ترعة المنصورية، طريق المنصورية من عند الصليبة حوالي 3 كيلو لغاية لما نخرج على الأسفلت بتاع المنصورية، و3 كيلو لغاية لما نروح الصليبة، يعني حوالي 6 كيلو أسفلت. ليها طريق تاني من عند محور تحيا مصر 4 كيلو بس طريق ممهد مش أسفلت. تمام. على يمين وعلى الشمال زراعات، مزروعة مانجا، محاطة كلها بسور. الفيلا اللي فيها ما شاء الله الله أكبر عليها، فيلا ضخمة. مساحة مسطح المباني اللي فيها ممتاز. اهي هنخش نصورها من جوه. هجاج الأرض دي عبارة عن ريسبشن ومطبخ وغرفة ماستر. العلوي عبارة عن 4 غرف. في حمامين تحت. حمامين تحت. طيب العلوي فوق 3 غرف. 3 غرف. يعني كل الفيلا 4 غرف بالظبط. السطوح فيه اوضه وحمام. الروف فيه غرفه وحمام. طب ممكن نصور بقى من جوه يا حاج؟ اتفضل زي ما انت عايز. انا قفلت اصلي. تمام. ادي البوابه الثانيه اللي احنا دخلنا منها. تمام. في مكان للاغنام وللمواشي. ادي البوابه الاولانيه اهي، وادي البوابه الثانيه اهي. في زربتين في اوضه للمواشي وفي غرف احنا صورناها. المواشي تشيل قد ايه يا حاج؟ ممكن 10 عجول 10 عجول. يعني حوالي 20 راس، حاجه مش كبيره، انما ممكن تتوسع. ادي بقيه الارض اهي، التربه ممتازه. ادي البير اهو، وادي الغرف او الزرايب بتاعه المواشي والاغنام اهي. الكابل ده يا حاج، الكابل ده امانه طبعا، مش بتاع المزرعه. تمام. طيب
الميه ميه ارتوازي يا حجيج صح؟ توزع يا باشا. ملوحه الميه قد ايه يا حاج؟ هي مش في ملح كتير في البير. ايه ده؟ 3000 جزء في المليون. الملوحه؟ اه. اه يعني تشتغل زيتون نكهه. اه 3000 تعمل جزء. محطه تحليه. اه طب البير مدوق على قد ايه؟ البير 12 بوصه يا باشا. لا مدوق لغايه قد ايه عمق؟ نازل 160 متر. تمام. كده البير عايز يتغير، كده البير عايز يتنقل مكانه عشان الشركه مش بتاعنا لوحدنا. البير شرك. يعني ممكن تدق بير تاني، لو دقينا بير تاني ببلاطه تانيه نجيب ملوحه اقل؟ اه طبعا. نجيب قد ايه؟ اصل ده الملوحه بتزيد. هو في نزقه حديد لكن الملوحه يعني دي بتاعت ربنا، ما اقدرش اقول لك كده. تمام تمام. اصل انا شايف جنبك ارض مزروعه موز يا حجيك. ده في الاول اه وهي هتلاقيها بلاطات. بالظبط يا باشا. تمام ماشي. الجزء ده خاص بالفيلا يا حاج. الجزء بتاع الجاردين ده خاص بالفيلا. هي عايزه تنظيم من اللي يجي، وعايزه محطه تحليه. هي ما فيهاش بسين انما فيها شويه. يعني الفيلا ادي الجاردين بتاعتها اهي، حاجه ما شاء الله الله اكبر عليها. مساحه الارض 2 فدان و14 قيراط، مساحه هايله. المباني اللي عليها مش قليله، السور اللي حواليها مش قليل. ادي البوابه اهي. هنصور الفيلا من الظهر. الفيلا ليها مخرج هنا، يعني ممكن هنا يتعمل بسين. وادي الفيلا اهي. الفيلا يبقى الدور الاول حمامين ومطبخ وريسبشن وغرفه نوم ماستر، يعني حمام من الحمامين فيها. الدور العلوي 3 غرف فيهم غرفه ماستر، الروف فيه غرفه وحمام. تمام. ادي اهي الفيلا من الخلف. تمام. طيب هنطلع من هنا، هنخش نصور الفيلا من جوه. ادي البوابه اهي التانية الجانبيه، وادي مخرج اهو. ادي الفيلا هي من الجنب، وادي المدخل الرئيسي بتاع الفيلا. نخش نصور من جوه. احنا دخلنا من هنا ولفينا، وادي المدخل الرئيسي بتاع الفيلا اهو. تمام. الارض كلها سيراميك. ادي السلم اللي بيطلع على الدور العلوي، وادي ريسبشن كبير اهو. دي غرفة النوم، وده المطبخ. المطبخ كبير جدا اهو. وادي غرفة النوم، انا مش عارف الكهرباء بتاعتها من فين اهي. وادي الحمام بتاعها اهو. ادي الحمام بتاعها، ادي غرفة النوم الباب بتاعها. دي غرفة ماستر ومكتب في نفس الوقت، مكيفة اهي اهي. طيب نخرج كده تاني على الريسبشن ونطفي النور بتاع المطبخ. المطبخ مساحته حلوه جدا، وده مخرج على الجنينه، وده المخرج الباب اللي على الجنينه. نطلع
السلم بتاعها رخام اهو، مريح جدا. ادي الدور الاول العلوي، ده ريسبشن في صالون، وده ريسبشن تاني اهو. اهو تقسيمتها حلوه جدا على فكره. ادي غرفه النوم الاولانيه اهي، ليها تراس، وده حمام كبير اهو، ده تراس غالبا. وادي الغرفة الثانية اهي، مساحة الغرف حلوة جدا، ده غالبا تراس. ادي كده غرفتين وحمام، يعني ده جناح. وادي الريسبشن اهو اهو. وادي الغرفة الثالثة، وادي الحمام بتاعها حمام بتاعها كبير. طيب كده ده مكان ينفع يتعمل أي حاجة للتغسيل. نطلع فوق على روف. ادي الروف اهو، ادي الغرفة اهي، غرفة بالحمام تمام. وادي الروف مساحته جميلة جدا. ده طبعا الجار، ادي الجاردن بتاع الفيلا، وادي البوابة الجانبية اهي، وادي الارض بتاعتنا اهي، دي تبعنا. هي ليها مدخل يطلع على طريق الضبع. ادي البوابة الرئيسية اللي على الاسفلت اهي، وادي المدخل، وادي بقية الارض اهي، 2 فدان و14 ايراد، دي حظاير المواشي. وادي الغرفة اللي على الروف بالحمام بتاعها مقفولة. طيب يبقى نرجع نتكلم تاني. مساحة الأرض 2 فدان 14 إيراد، محاطة كلها بسور، مسجلة شهر عقاري، بينها وبين أسفلت المنصورية 3 كيلو ونص أسفلت من دخلة برفيكو، ليها دخلة من على طريق تحيا مصر اللي هو الضبعة، 4 كيلو طريق ممهد، فيها عداد 3 فاز، فيها
بير مشترك ملاحته عالية، يعني محتاج يتدق بير أو يتعمل محطة تحلية. معاكم أشرف فهمي، مزارع وأراضي للبيع في مصر. موبايل 010 61 10 55. دي بقية الأرض أهي بتاعتنا. شكرا، ما تنسوش تدعمونا بلايك، واللي مش مشترك في القناة يشترك فيها فضلا وليس أمرا. شكرا، السلام عليكم.